ما فماش فرق ما بين الانسان والحيوانات، الكل نعيشوا في écosystème واحد. ما عادش عندك حتى شيء، ما تلقى ما تاكل. حاجة مش معمولة دياري ما نشريهاش. معناها راهو ما نجموش، فما حاجات لازم نكونوا واقعيين، راه ما نجموش نحيوها. ما دامكم ما تعطوش في كاس بلار، انا ما شربت شيء، مقاطع البلاستيك. وحدنا ما نجموش نعملوا، قد تكون الدولة غائبه. الحلول موجوده، بدعوها جدودنا. احنا ديما باش نحققوا اقل من اللي نقولوه. احنا ما كتفناش يدينا. البروباغندا اللي قاعدة تتعدى وانت ضد العباد وضد الاقتصاد وضد كذا، وقت اللي هم المستفيدين تلقيهم اربعة خمسة من الناس. الحيوانات والنباتات نلقوا اربع كعبات اللي يدافعوا عليهم. مش نحكيو بركة، نجموا حتى نقطعوا شعورات هذا. اذا كان كل حاجة نقولوا ما يسالش وتو نتاقلموا، لا، لا قطعا. احنا كون عائق للتنميه، هذول النشطاء البيئيين اشهر عباد كون هم يكونوا عائق، على العكس. ونحمي هالبيئه هذه اللي هي امنا واللي بلاش بيها احنا حتى شيء. ما نسلموش. وما نسلموش في اللي ما نسلموش.